هاد ال AI agent يقدر يخدم بحال شي ICT trader ويعاونك في l'analyse ديال ال chart، كيوريك فين كاين high probability، واش في ال buy ولا في ال sell، short term وفي long term. كيفاش كيخدم؟ انني كنجي هنا للشارت، كنكتب ليه l'instrument ولا ال marché اللي انا باغي ن analyser. هنا عنده ثلاثة les tools، كل وحده فيهم كتمشي تاخذ ال chart ديال كل intervalle، daily، 4 hour و 1 hour، وكي analyser هم. وال API اللي خدمت به باش انني نقدر نجبد ال chart اللي هو هذا chart-6image.com. السيمانة اللي فاتت قبل ما يتحل ال marché جربت ن analyser بال AI agent، عطيتو ال marché ديال ناسداك، ال chart ديال ال daily، 4 hour، 1 hour، تبان لكم في ال screen كيفاش كانت. وهذه ال résumé ديال l'analyse اللي عطاني، ان ال high probability كاينه في ال buy، سوا في ال daily سوا 4 hour و 1 hour. وهنا كان دوالي على واحد order block و FVG اللي كاين في prix ديال 23600، اللي يقدر يدير فيهم ال marché retracement، يعني يرجع ليهم ومن تما يكمل الطلعة ديالو. سورو مشينا على داكشي اللي عطانا ال AI agent. عندنا هاد جوج ال areas هما اللي مهمين اللي retracer فيهم ال marché ويكمل.